الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. أبو برجاني. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. شاباش. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. ما شاء الله ما شاء الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.